السلام عليكم، جيتكم اليوم في فيديو جديد، بصح ماشي بنشاط وحيوية. هاد الخطرة مانيش غاية كيما مداري، والسبب اللي راني مبعده على اليوتيوب وسمحت فيه و ما على باليش، كاين بزاف صوالح في عقلي مانيش قاعدة نقول كلش، مانيش عارفه ماني. حاجة الاولى راني مكتئبه، مانيش كاع à l'aise، مانيش غاية، راني مستريسيه. راه عندنا رحله، راني غير نخمم وين غادي نروحو، كي غادي نديرو، شغل عقلي راه يخدم بزاف. وراني ريجيم، الطبيب اللي نروح له يقول لي يا مدام لازم تنقصي لازم تنقصي لازم تنقصي، حتى وصلت قنطار. ادعوا لي ربي يوفقني وينقصني في اقرب وقت. راني ريجيم، راني régime régime régime، زعما مانيش دايرة ريجيم يضرني، بصح راني مشتاقة كلش، راني متوحشه كاع الصوالح، خاطش انا انسانه اكوله، نبغي ناكل بزاف صوالح، surtout هاد ال moment تاع الصيف. نبغي la crème، نبغي اسكيمو، نبغي les pizzas، نبغي les tacos، نبغي les hamburgers، نبغي هاد الصوالح الخفاف، نموت على ال fast food. ايا وراني صابره، دعوا ربي يوفقني ويقدرني في هذا الريجيم، نوصل للوزن المثالي باش نكون في la taille parfaite، parce que عييت حتى وليت خايفة على روحي، حكمني السكر، عييت بزاف، وليت نتمشى وننهج. imaginez وحده في دارها تغسل المواعين، واقفة تغسل المواعين في ال potager، تقعدي ديري هاك، ما نقدش ننهج حدي. الا سيقت نعيا، وليت ما نديرش ال ménage بزاف، وليت ندير ménage خطره في la semaine. على بها مانيش ندير روتينات، خاطرش مانيش كاع نقي، نلقى هذاك تاع بصح مانيش نقد اطلاقا، سمنت بزاف. هذا وين صاي، هذا وين راني récupéré، هذا وين راني بديت ننقص، بديت نسقم في la taille تاعي. ان شاء الله ربي يوفقني ونوصل للوزن المثالي. ما كاش كاع كيما وحده ناقصه. انا ننصحكم، شت بزاف بنات يضلوا يحوسوا على العقدات باه يسمنوا، والله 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 ما كانش كيما la taille 38، ما كانش. راكي صح راكي 36، باغي توصلي 38 معليش، بصح تمرقيها تاع 40، 42، 40، 44، غير خطيك خطيك، مرض برك. وهاد السمونيه ماهيش même pas صحة صحه، غير تجيب العين، اللي يشوفك يحسبك راكي بصحتك وعايشة عيشه كاع ماشي تاعك، وهي le contraire. انت ناقصه رقاد، ناقصه اكل صحي، ناقصه sport، ناقصه كلش، ناقصه، عايشه في كآبه، عايشه في مانيش عارفه اش بيكون فمي. بصح انا بعد نحكي على روحي، انا وكنت تشوفيني برا ولا هاكا تشوفوني برا تقولوا كي غاية هذه، باينة تاكل غايه، راها عايشه غايه، وهي le contraire. ناكلو غير شكيل، كاع ما ناكلوش اكل صحي، ناكلو غير شكيل. وكان جينا نعرفو نقو ماكلتنا نولو ناكلو غاية، نقو ماكلتنا، ماكلتنا ماهاش مقيه. كاين نقول لك نقية ماشي تحسبي زعما تغسليها بالماء، c'est-à-dire نستغنوا على هذاك الزيت، نستغنوا على داك ال fast food، نستغنوا على les gaz، نستغنوا على les coca، على السبرايت، على هذوك المشروبات كاع، نستغنوا على العجائن، الخبز، هادو غير شكيل، نطيحوا في صحتنا باطل. ما كاينش كيما taille 38. انا مستحيل نوصل taille 38، maximum تاعي نوصل 40 ان شاء الله باذن الله. بصح l'essentiel نوصلها، l'essentiel نكون هاكا مريقليه le poids تاعي. حتى وليت كرعيه ما يقدوش يرفدوا le poids تاعي. انا قصيرة، انا عندي غير متر 55، الكرعيه ما ولاوش قادرين يستحملوا le poids تاعي. imaginez نقعد نتمشى غير شوية يا ربي من داري واحد 2 متر، 3 متر، ça y est كرعيه يضروني، ما نقدش نوقف، نعيا، نفشل، ماشي كاع affaire. بصح وكان راني في ال poids تاعي normal نكون مانيش انا كيما هاك. alors انا décidé ت ندير الريجيم هذا، راني مسمياته ريجيم الدلال، ريجيم القلاش، parce que ناكل بزاف صوالح شابين، ناكل بزاف صوالح ملاح للصحه، surtout انا فيا l'anémie، كون ما ناكلش نطيح، نفشل، نموت. وكاع هكا راني عيانه عيانه، parce que ال corps تاعي demander الماكله، خاطرش كنت ناكل ناكل ناكل، دروك حبست. ايا le corps تاعي راهي demander في الماكله. هذا الصراع اللي راه عندي، راني صابره بالسيف. وراح تجيني les nerfs، راه هذاك ال manque تاع الصوالح، راني كيما صحاب الدخان، هذاك ال manque تاع الكارو يقعد المولاه غير يتسبب عليك. انا راني غير كيف هكا منيرفيا، ماشي قاده، وكاع هكا راني مكملة ان شاء الله. راني في شهر ونص، بصح نكمل ان شاء الله ونوصل le poids تاعي وندير معاكم كاع شحال كنت وكاع شحال راني، ندير معاكم كاع les étapes، راني نصور فيهم. ان شاء الله برك ربي يوفقني وننزل في le poids، ادعوا لي ربي. وهذا هو السبب تاعي اللي راني سامحه في اليوتيوب، surtout كي ما صبتش الدعم، ما كانش ناس تتفاعل معايا، ما كانش ناس تعاونني تبارطاجي les vidéos تاوعي، ما كانش ناس تكومونتي لي، تمد لي غير هكا على التعب اللي راني نتعب فيه، تمد لي غير هكا geste، دير لي j'aime، دير لي commentaire شباب كيفكم. ما كانش هذا الدعم، هو اللي فشلني، حبست، عييت وما صبتش تاني. ما عرفتش، انا c'est vrai راه عندي les fans، بصح مانيش عارفه شي يبغوا، علاه؟ خاطرش ما همش يقولوا لي. كان انا واحدة تجي تقول لي في commentaire: ايمان، voilà حنا شا نبغوا، انا ندير، انا ما عنديش problème. قولوا لي برك، عاونوني برك. ان شاء الله ربي يقدرني ندير شاكو باغيين. قولوا لي كيما قلت لكم، وادعوا لي ربي ينقصني. بمناسبة الباك، ان شاء الله ربي يوفق الجميع، واحدة ولا واحد عندها الباك، ربي ينجحكم ان شاء الله، ربي يوفقكم. ودعوا لي لاختي تربح، راني محتاجتها تربحني، باغية ماما تفرح بيها، خاطرش انا ما ربحتش، خويا ما ربحش، تما ما كاش فينا اللي في الدار ربح الباك. في خاطري ماما تفرح بختي تربح الباك. دعوا لي يا ربي، قال لك دعوه 40 غريب مستجابه. ادعوا لها ربي ينجحها ان شاء الله. مسكينه déjà خسرت خطره وخسرت غير ال BEM، ما خسرتش الباك، بصح نهار خسرت ال BEM كرهت لنا حياتنا. alors عاوداتها ونجحت وطلعت وراها دروك عندها الباك. ندعو لها ربي ينجحها وينجح الجميع، اي واحد قرا وتعب ربي ينجحه. وش بغيت نقول لكم؟ تهلاو في روحتيكم وما تنساوش تدعموني، راني فشلت، ما صبت ما ندير، عاونوني باش نقدر نحط معاكم كلش. دو ليامات راني غير مع ال ménage، هكا حاجة خفيفة نديرها، ندير sport، ندير في الريجيم تاعي. كيما اليوم راني قريب نرحل، راني هكا ساعة ساعة نغسل حاجه، ندسها، نقيها، ندسها وهي نقية، ماشي جاية ترحلي وتدي معاك صوالح موسخين. وندير في ال sport تاعي. اللي بغات تدي فكرة على الريجيم اللي راني ندير فيه تقول لي في les commentaires نقولها، ولا تقارعني حتى نحط فيديو بال résultat تاعي، باش كي تبعني وهي متاكدة من نفسها. وان شاء الله ربي يوفق الجميع. تهلاو في رواحتكم، كما يقولوا المغربيات، كنبغيكم، كنحمق عليكم. تهلاو في روحتكم، bye bye، وما تنساونيش بالدعم، الله يرضى عليكم ويفرجها عليكم من بابه الواسع. bye bye.